ها ام عنيج، اهلي اجوا ولا لا؟ اي هاي جاي جاي، جبت المسواق وجيت، جاي جاي، اعطيني مجال، جيت جيت. طامس غاطس، تفتر هنا اليوم؟ والله اخويا كنت بالسوق ومرتي اليوم عازمة اهلها وجبت لهم مسواق. طامس غاطس، وين هالمسواق يفيدنا؟ شنو بجيبك ذبه؟ جيب العلالي ابوي. اخويا بس الجهاز. اعطيني اياه، يلا سرسع يلا. شي خلصني من معنيات، خذوا المسواق، نرجع لهم. اخويا ما طول المسواق، والله مرتي ام عنيج تقتلني، واليوم عازمة اهلها، اخذوه كل شيء غراضه بس المسواق. يا مسواق هذا تدعبل لك. طامس غاطس، قبل لا تروح. اخ عيني. ما ردنا الطلاق. هذا شوف يا من دق ويا ابو وطن، ما حط من عند المسواق. هذا انا زلمه، انت زلمه. شو يسوي؟ ام عنيج ذوليش ذوليش ذوليش. تعال دول. شنو هاي؟ سعلوه؟ انت ماخذ المسواق وانا عازمة اهلي، طول المسواق. هاك هاك شوي هذا المسواق. عافية ام عنيج مرتي. هاك هذا البوري حيل بوطن عندكم وياه، انا حق على اهلي على غده. ايش بيك حبيبي؟ لا تخاف، ما يسوي لك. طامس غاطس. اخ عيني.